السلام عليكم. La vidéo ديال اليوم جوج ديال les recettes بالورقة ديال الفيلو، فالاولى مالحة والثانية حلوه. فغادي نحتاجوا الورقة ديال الفيلو. فهنا انا دهنتها بزيت الزيتون، صلصه ديال الطماطم اللي كنستعملوا في البيتزا، رشه ديال الجبن الموتزاريلا، الريحان او الحبق، وغادي نبدا نحربلها او نروليها على هذا الشكل هكا. غادي نحطها في لاطه اللي تدخل الفران، غادي ندهنها بصلصه ديال الطماطم، رشه ديال جبن الموتزاريلا، وغادي ندخلها للفران. فالا درتو ورقة واحدة فغادي تحصلوا على هذا الشكل هكا. الا دوبلتو الورقة، فانا دوبلت الورقة، فغادي تحصلوا على هذا الشكل هذا اللي غادي تشوفوا معايا. فهو المذاق كيف كيف غير الشكل، فانا جاني ديال الثاني حسن وفيه شوية د القرمشه اكثر من الاول. فندوزو دابا للحلوه. في مقلة كندير الزبدة، السكر، التفاح مقطع مربعات، وغادي نشحرو هكا، وغادي نزيد عليه القرفه. غادي نشحرو يدخلوا الطياب ونحيدو على جنب، وندوزو دابا l'appareil. فغادي ندير هنا البيض، السكر الفانيليا، السكر البني او الابيض، كنحرك. غادي نزيد الحليب و la crème وغادي نحرك. زدت الدقيق والخميره الكيماوية وغادي نحرك. فهنا بالنسبة للورقه ديال الفيلو فقطعت مستطيلات، كل مستطيل كندهنو بالزبده، كنحط عليه المستطيل الثاني، كنطويه على جوج وكنلبس هكا به ال moule ديال les muffins. فكل وحده درت فيها جوج كيف ما شفتوا معايا. كنخوي l'appareil وكندخلهم للفران على 180 درجه، رشه ديال السكر، وهذا هو الشكل ديالهم. بالصحة والراحه، والفيديو جديد ان شاء الله.